Donc tu es en train de dire n'importe quoi صراحة. السلام عليكم. يعني ما تفهمي اصلا معنى شعبان. رحمة الله. تحياتي امين. صافي خويا دادي، صافي صافي ماريا، صافي خونا ايطاشي. اما طلعت غير ب5 دقيقة برك، غير باش نقول ايطاشي خويا كلمة برك، هذا ما كان، بلا ما ندخلوا في الشخصانة، بلا ما ندخلوا كيما قلت انت، يعني نسمع فيك. طيب نسقسي غير حاجة انا يا خويا ايطاشي، تسمع فيا؟ تفضل تفضل. تراك عايش في بريطانيا، هل ترى شفت انت واحد مواطن بريطاني ولا اجنبي في بريطانيا يكريتيكي الملك تاع بريطانيا ولا يكريتيكي اي مسؤول في بريطانيا، تلقى مواطن بريطاني يولي يلهث من live ل live باش يديفوندي عليه ويدخل له الوطنية ويدخل له العيشة راهي في بريطانيا شابه ورانا bien؟ Est-ce que شفت انت في بريطانيا tant que راك عايش ça fait des années في بريطانيا؟ ولا يقول لك انا الله يسهل عليه، انا مانيش l'avocat تاعه، انا ما عندي ما قودني فيه، الله يسهل عليه مع هذاك المواطن مش عاجبه الحال خليه يهضر. ما يبقاوش ال British ينقز من live ل live، يحوس غير وين راهم يهضروا على الملك باش يصدم، يحوس غير وين يكريتيكو الملك ولا مسؤول ولا رئيس الحكومة يصدم ويربح العيب ويسمع السبان ويسمعهم كاع، ويقول لك انا واش قودني انا، الله يسهل عليه هذاك، بين هذاك ثاني مواطن هذاك بريطاني وهذو des Algériens وهذاك اللي راه حاكمهم ثاني جزائري، خليهم يتهردوا معاه. Donc انت قاعد في اللي تجري من live ل live وتحوس ديفوندي وتدخل الوطنية ومشي الوطنية وكذا وتحوس كوريجي للناس زعما شغل ما مخالطين وانت عندك الصح، والدنيا مو هذه مش عاجبها الحال وهذا مش عاجبها الحال، الله يسهل عليه بينه بين الحكومة، بينه بين تبون. انت لا راك مغبون ولا قاعد تحل compte وتنقز منه وتنقز. تشري في بريطانيا هادشي صاري ما كاش، يقول لك انا مانيش قواد، واسمح لي هذه الكلمة، ماشي نقول لك انت قواد، بصح راني نقول لك، يقول لك المواطن البريطاني يقول لك انا مانيش قواد، انا واش قودني فيها انايا، واش على ندافع على تبون؟ دوك حنا انا دوك طايح على ود تبون، يجي الاخر لا وتقول له وما تقول انت l'avocat تاع ود تبون، والتبون هاني، ولاد الوزراء هاني، ولد سعيود هاني، ولد فلان هاني، ولد شنقريحه هاني، ويضربوا في السيجار ويجدوا في الملاير وتسيب وحدين ينقزوا من live ل live وشابعين سبان وشابعين كذا ويزاحموا في الناس في les comptes. واش راح لك خويا العزيز؟ انا باغي نقول لك هذه الكلمه، هذا ما كان. واش راح لك؟ عليك تغبن في روحك خويا العزيز. الله يسهل عليهم، راهم ماهوش عاجبهم الحال يا خويا، ما تسالاش ماهوش عاجبها خويا، انت بغيت تردها على جنة بالدراع. الناس راهي تخلصت، الناس وصلت دير les crimes في l'Algérie باش تحوس على السومه تاع بوطي باش تهرب. باغي انت تقولها انت وداروا المشاريع وما داروش المشاريع، ما خاطرش في الغربة رانا كاع des Algériens وكاع كبرنا في الجزائر، انت ما زدت في بريطانيا وانا ما زدت في فرنسا، كاع جينا صغار وكنا عشنا في ديك البلاد وعلى بالنا كي راهي دايرة وعلى بالنا خاوتنا كي راهم دايرين والناس راهي تعاني. والناس شغل انت غدوه ربي يحاسبك يقول لك هاد الناس علاه انت شفت غير هذوك جماعة l'entourage اللي شفتها انت في سيدي يحيى وفي حيدره وفي ما عارف واش اللي شفتهم عايشين bien في certains endroits.